المشهد اللافت، الجملة اللي كنت عايز أبدأ بيها النهاردة حقيقة، إنه من أسند غزة فعليا محدش فتح بقه ولا حد بيحتفل. من أسند غزة فعليا وارتقى من عنده شهداء ودفع أثمان وقصف واتدمر، ما بيتكلمش في حاجة. اليمن ما بتتكلمش خالص، ما بتحتفيش بأي حاجة، مع أنها أسندت غزة لما بعد الوقت الضايع. اليمن أسندت غزة لما بعد الوقت الضايع.